يلا جاي. يرجعوا ورا. لم لم. استنى خلينا نصوره. فيش مرجون. ولا دقيقة ولا. سامعينكم فيه. I think saying that he cannot stay here. אני לא מתייעץ איתך ולא שואל אתכם, יש סכסוך. עבר פה. שמעתם אותי כולכם? Sta dicendo a un palestinese che non possono andare. Cosa facciamo? Hey! شباب משאירים אותי כאן, לכו הביתה, אני אלך לבדוק את זה עכשיו, שם הביתה, אנה, תחזור לשם. לא, אין לי בעיה שתצלם, תצלם. اسمع اسمع. معاك 3 دقايق نطلع من هون، هذا الشتاء شوي تقوم الجيش ممنوع تفوتوا لهون، اللي بده يضل هون بعد دقيقة واحدة بده يجي وانا على الطحنة كريات 4. Oh, ce n'è una anche qua. انزل تحت شوي.